No pain, no gain. How to lose 10 pounds in 10 days. Are you sure you want to eat that? دي شوية headlines حقيقية من طفولتي في التسعينات وأوائل الألفينات. وقتها الدايت كلتشر كان في كل حتة. كنا obsessed بالإكستريم thinness والفات فري دايتس والسليبرتي body goals. عايزة أحكي لكم على أول مرة عملت فيها دايت. كان عندي 10 سنين. كنت بتمشى مع واحدة صاحبتي في النادي، وإحنا بنتمشى خبطنا في مامتها. الست أول ما شافتني قالت لي: إيه ده؟ أنت تخنتي كده ليه؟ طيب أنا بكل أمانة مش فاكرة خالص أنا جسمي كان شكله إيه وقتها، ولا فاكرة أصلاً إذا كنت تخنت ولا لأ. بس اللي فاكراه كويس قوي هو الديب سنس اوف شيم اللي حسيت بيه. كنت مكسوفة وحاسة إن أنا أكني عاملة حاجة غلط. المهم يوميها قررت إن أنا لازم أبقى رفيعة، وفعلاً بقيت أبص في المراية كل يوم وأقارن شكلي بالسليبرتيز اللي أنا شايفاهم فيت وجسمهم حلو، وأدور بقى في المجلات اللي عندنا في البيت على الدايتس اللي بيعملوها وأقلل أكلي. وابتديت فعلا أخس، وكل ما كنت بخس كل ما الكومبلمنتس كانت بتزيد. كنت so proud of myself إن أنا مرة من المرات ما أكلتش من تورتة عيد ميلادي، وكنت بحس بتأنيب ضمير فظيع لو كسرت فود رول من اللي أنا حطاهم لنفسي. أي نعم كنت جعانة أغلب الوقت، بس طبعا ده دليل على الديسيبلين، وكل الناس كانت بتقولي برافو عندك ويل باور. ونجحت إن أنا أحقق اللي أنا عايزاه وبقيت نيفين الرفيعة. and it became my persona, my personal success story. fast forward 20 سنة لما قررت إن أنا أشتغل كهيلث كوتش عشان بقى أساعد الناس التانيين إن هم يبقوا رفيعين وهيلثي زيي. وابتديت أشتغل في المجال ده والدنيا مشيت حلوة قوي. الويت لوس راوندز بتاعتي كانت على طول مليانة، والناس كانت بتخس بسرعة. كانوا ماشيين أغلبهم على الجينيريك بلانز، عارفينها بتاعت ربع فرخة والزبادي اللي قبل النوم ده، ويرشحوني لبعض. و I became very very successful. في يوم من الأيام صحيت الصبح، كان في يناير 2020، وقررت إن أنا I quit. ما كانش ينفع أكمل بعد اللي عرفته. الحقيقة إن أنا الفترة اللي اشتغلت فيها كهيلث كوتش ادتني فرصة إن أنا أتكلم مع ناس كتير قوي عن ال behind the scenes بتاع الهيلث جيرنيز بتاعتهم. واللي سمعته كان far from healthy. كان في حاجات كتير قوي غلط، حاجات أنا شخصياً كنت بعملها. كمية disordered eating, body shaming, negative body image. كان ممكن تجيلي كلاينت مثلا في يوم كده توريني، تقولي بصي البوست بتاع what I eat in a day بتاع السليبرتي دي أو بتاع الانفلونسر دي، طب ما أنا بعمل زيها، أنا شكلي مش كده ليه؟ أو واحد يجي يقول لي أنا كل يوم بنزل الجيم بال3-4 ساعات ومظبط أكلي على الآخر، بس ليه لسه ما عنديش البيرفكت fat to muscle ratio؟ وحتى لما كانوا بينجحوا ويوصلوا اللي هم عايزينه، eventually كانوا بيتعبوا من restriction ويرجعوا تاني ويدخلوا معايا more and more rounds. الناس دي ما كانتش بتوصل للجولز بتاعتها بطريقة healthy ولا sustainable. And it wasn't a coincidence. اكتشفت إن الناس دي were not failing the diets. The diets were failing them. اكتشفت إن ال 90s diet culture
لسه معانا لحد دلوقتي، بس instead of fat free ice cream و extreme thinness بقت detoxes و abs. بس core message was still the same. لازم كلنا نعمل نفس الحاجات عشان يبقى شكلنا كلنا زي بعض بالظبط، عشان نبقى وصلنا للoptimum health and wellness. مش مهم بقى اختلافنا في الجيناتكس أو في الظروف أو في الإمكانيات. وابتديت أسأل طيب إزاي حاجة positive زي الهيلث and wellness الجيرني ليها تبقى مليانة so many negative emotions و extreme behaviors. It didn't make sense. وقتها قررت إن أنا هبتدي أدرس health psychology، وده الساينس اللي بيفهمنا ايه psychological factors اللي بتساعدنا نوصل لللونج تيرم healthy behaviors. واللي اكتشفته كان enlightening. عارفين الحاجات اللي احنا بقالنا سنين فاكرين ان هي دي اللي بتوصلنا للهيلثي بودي كل الحاجات الجميله اللي احنا فاكرينها wellness دي، restriction pressure، كل ده طلع يا بيشتغل very short term يا it made the outcome even worse. هنا بقى في سؤال، طيب ازاي نوصل لللونج تيرم healthy habits دي من غير ما نضغط على نفسنا ولا نجري ورا unrealistic ideals؟ والإجابة اللي في الريسيرش طلعت جاية from a much more positive place. مبدئياً الإرادة. بقالنا سنين فاكرين إن الإرادة أول وأهم حاجة ممكن توصلنا إن إحنا نوصل للهيلثي هابتس. الفكرة إن الإرادة طلعت ما بتجيش من فراغ. الإرادة بتيجي من فاكتورز كتير، منها وأهمها حاجة اسمها السلف افيكسي. السلف افيكسي هي simply my belief in my abilities to reach my goals. ان انا ابقى واثقه في نفسي ان انا اقدر احقق الحاجه اللي انا عايزاها. So while willpower can be very short-lived, self-efficacy helps keep me going. وطبعا ما ينفعش نتكلم على الإرادة من غير ما نتكلم على الموتيفيشن. بس هنا ما اقصدش الموتيفيشن اللي جاي من بره بتاع الترانسفورميشن تشالنجز والبيفور اند افتر بيكتشرز اللي الناس تعمل لنا عليها لايك وبرافو، مش بتاعه الرقم اللي على الميزان اللي بحاول اجري عشان اوصل له باقصى سرعه. الموتيفيشن اللي بتكلم عليها هنا هي الموتيفيشن اللي جايه من جوايا from finding my why. عشان انا لما ابقى عايزه احسن من الهيلث بيهيفيرز بتاعتي، عشان عايزه احس ان انا صحتي احسن وحاسه ان انا اقوى واخف، هو ده نوع الموتيفيشن اللي هيكمل معايا even when things get hard. نيجي بقى للجول. عادة لما حد بيقرر يغير الهيلث بيهيفيرز بتاعته، عايز يخس، عايز يلتزم برياضة، بيبتدي يشوف الناس اللي حواليه بتعمل ايه ويعمل زيهم. يشوف بقى جروب مثلا من الناس اللي هي 180 واحد ماشيين على نفس البلان، او يشوف انفلونسر that they trust ويمشي ورا ويلنس ترند الناس كلها بتقول ان هي دي اللي بتجيب من الاخر. المشكله في النوع ده من الجول ان احنا مش بنكمله، وده عشان النوع ده من الجول مش عارف انا مين، بحب ايه، بكره ايه، شخصيتي، ظروفي، امكانياتي، فبيبقى مده وازهق. لكن الجول اللي بيمشي معايا بجد هو الجول البيرسوناليزد، الجول المناسب ليا انا مش لحد تاني. يعني معلش، لو انا واحده عمري في حياتي ما عملت رياضه، هل يعقل ان انا هصحى من بكره الصبح اقول انا داخله البروجرام بتاع كل يوم 4 ساعات في الجيم؟ يعني صعب. الاوقع ان انا احط gradual steps
رياليستيك وفلكسبل امشي عليها لحد ما اوصل للهيلثي هابت اللي فعلا تكمل معايا بقيه حياتي. طبعا دلوقتي احنا معانا الكونفيدنس والموتيفيشن والجول، فاضل بقى حته الورقه اللذيذه اللي بنحطها على الثلاجه دي اللي بتقول لنا ناكل ايه ونعمل رياضه امتى وننام الساعه كام، مش كده؟ طيب الفكره ان when has this ever worked؟ الريسيرش ابتدى يقول ان النوع ده من البلان عاده بيفشل in the long term، وده عشان الريستريكشن من الحاجات اللي احنا ما نقدرش نتعايش معاها مدة طويلة، وعشان حاجة تانية أهم كمان. النوع ده من البلان بيخلي فيه شات داون بيني وبين جسمي، بيخليني أبطل أسمع له واخد الانستراكشنز بتاعتي من بره. On the other hand, mindfulness is a much more gentle tool. بالعكس بقى بتساعدني ان انا اعمل ريكونكشن مع جسمي، اعرف جعان تعبان مرتاح، وابتدي ان انا استجيب ليه within the parameters of my health goals. عامة طبعا احنا دلوقتي عندنا the perfect plan، انا ممكن كنت اوقف هنا، بس eventually في حاجة هتحصل تعطلني. اي بلان مهما كانت مثالية eventually something will happen. عيت، تعبت، سافرت، اتعزمت، المهم ان انا I went off plan في يوم من الايام. للاسف كتير مننا لما ده بيحصل بيجلد نفسه. انتي فاشله ما بتعرفيش تكملي دايت، انت كسول عمرك ما هتلتزم بالرياضه. والمشكله هنا بقى ان انا ممكن الاقي نفسي ابتديت افكر بطريقه black and white، اللي هو ايه؟ if I can't do it perfectly I won't do it at all. ووقف بقى I quit، واخش بقى من بلان لبلان ومن دايت لدايت، وعمري ما اكمل حاجه للاخر. لو جربت بقى اكلم نفسي بسيلف كومباشن، اكني بكلم حد بحبه، اقول معلش عادي، حصل حاجه عطلتني، tomorrow is a new day. هلاقي نفسي بكمل رغم اي حاجه بتعطلني مهما كانت البلان والجيرني بتاعتي imperfect. وهو ده نوع التشينج اللي بيكمل معايا long after the plan or the diet is over. وspeaking of self compassion، ما ينفعش نتكلم على تغيير الهابتس بتاعتنا الصحية من غير ما نتكلم عن تغيير نظرتنا لجسمنا وعلاقتنا بيه. بصوا، أنا عمري ما هاجي هنا النهاردة وأقول لكم حبوا جسمكم يا جماعة. أنا عارفة إن هو مش زرار هندوس عليه، يعني from my own experience it's a work in progress. بس اللي أقدر أقوله لكم appreciate your body for what it does for you. عشان لما بدي جسمي احترام وappreciation وتقدير، هقدر ساعتها اديله الهيلثي هابتس والكير اللي هو يستاهلها مني no matter what it looks like. وطبعا كل ده ما بيجيش كده in isolation، لازم يبقى حواليا a supportive community، ناس بتشجعني وبشجعهم ان احنا نعيش حياة صحية، مش بكومباريزن ولا بريشر، لكن ناس بتشجعنا ان احنا نخلي بالنا من صحتنا عن حب، مش عن لوم ولا بادي شيمينج زي طنط اللي في النادي. We need to redefine what the journey to wellness looks like. بس هنا I need to make something very clear. Being anti-diet culture does not mean being anti-health. As a non-diet health coach أنا عارفة كويس قوي أهمية إن إحنا نعيش حياة صحية، إن إحنا ناخد بالنا من جسمنا وناكل أكل صحي ونتحرك
بطريقة بتبسطنا ونخلي our mental health a priority. اللي احنا ضده النهاردة هو culture of shame and unrealistic ideals, an obsession and one size fits all approach that we've believed was health for far too long. كان نفسي حد يقول لي الكلام ده من زمان. كان نفسي حد يقول لي إن الصحة والويلنس ممكن تيجي from a place of joy, from flexibility, ومن إن أنا آكل حتة من تورتة عيد ميلادي. بس maybe it's not too late. لو كنتوا في يوم لومتوا نفسكم for failing a plan or diet أو إن أنتوا ما وصلتوش للجسم المثالي اللي في خيالكم, please اسمعوني. You did not fail the diet. The diet failed you. الرولز اللي احنا مشينا عليها طول السنين دي were not meant for real life. فيمكن جه الوقت اللي احنا نرمي فيه الرول بوك ده خالص ونعمل unfollow للويلنس ترندز اللي مش مناسبة لينا. And let your journey to wellness be kind. Let it be imperfect. Let it be yours. Thank you.